حب خبركم انه قريبا رح تقدروا تسمعوا من جديد كل الاصوات اللي سمعتوها في العرض المباشر الليلي مجموعين باغنيه واحده. ويلا كولستون جمعت مواهب حتى يغنوا مع بعض باغنيه مصوره. تفاصيل اكثر عن التحضيرات للاغنيه والكليب المصور عرفنا هوية الثلاثة منهم وبقي نعرف مين الموهبة الرابعة اللي رح تكمل معنا من فريق صابر. بهاللحظة انتهى التصويت. سيمون شو أحلى ذكرى رح تحملها من دلوقتي؟ يعني أكيد أحلى ذكرى هو غنائي على هذا المسرح كنت عم بالفن العربي، وذكرى جميلة قضيتها ويا كل أصدقائي اللي قضيناها بالحياة اليومية هنا، وأتمنى التوفيق للجميع إن شاء الله. شكرا لك سيمون. شو احلى ذكرى كمان رح تحملها من ذا فويس؟ البرنامج كله احلى ذكرى بحياتي. راح اشتاق الاستاذ كاظم، راح اشتاق الملكه الاحساس شيرين، راح اشتاق الاستاذ صابر، راح اشتاق استاذ عاصم، راح اشتاق لهذا الجمهور، راح اشتاق لهذا الخوف على المسرح الموجوده كانت. الله يوفقنا. بس اريد اوضح شغله انه حبيت اعيد كل امهات العالم وامي خاصه بمناسبه عيد الام، واقول لكم كل عام وانتم بألف خير. مبارك شيرين ان شاء الله كل عام وانتم بألف خير. شكرا لكم سمار ومحمد، اكيد بتمنى لكم كل التوفيق. صابر قبل ما نعرف الجمهور مين رح يختار بعرف كمان رأي عاصم، شو رايك عاصم في اداء سمار ومحمد الليله؟ الحقيقه محمد اليوم غنيت احلى مره بغني فيه. يعني هيك طبعا النبي دائما عم بغني حلو. انا بقول دائما يا صابر باحساسك انت عم بغني من قلبك ما بتعيش انت عم بغني. اليوم اضافت للاغنيه الحقيقه كنت عم بقول له انه اليوم غنيتها وحتى المقول اللي اعطيته من قلبك وغنيت باحساس وبتقنيه. برافو اليوم طيب العالم. نروح لعند نصيب الثاني. سيمون اليوم فجأة غير كليا نوع غنائه، لأن اليوم نمط حلو. صابر قبل النتائج شو الكلمة الأخيرة اللي بتحب توجهها لمحمد ولسيمون؟ لمحمد نقول له أنت مثال للفنان الراقي، الفنان اللي يحب يتعلم، الفنان المستمع الجيد اللي ما يحبش يناقش كثير، لكن لما يناقش يناقش بأدب وبحسن سيرة، وده يكون له مهم للفنان الناجح، ويكون كل يعني بشائر خير للفنان الناجح اليوم او في المراحل الكل. اثبت انك من الاصوات اللي تستحق انها يشتغل عليها صح. بعد The Voice لازم تشتغل على نفسك لانك انت فنان باتم معنى الكلمه. سيمور سيمور مونامور سيمور مونامور توجور حسب. المهم انت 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 نفس الكلام ينطبق تماما عليك يا سيمون. انتما فخر لبلدكم، انتما بالنسبه لي انا